السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم يوميات موفرة جزائرية. وش حوالكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب، ويلقاكم هاد la vidéo فرحانين ومهنيين. يوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. حبيباتي، اول حاجة نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبدلت لكم القعدة حبيباتي، اليوم جبتكم هنايا في البلاصة هذه لانه الطاولة اللي نصور فيها راهي معمره بالماعين، ورواحي وقولي لي نصور لكم واش جبت من عند الزوج الكريم وواش شريت. بصح الله غالب، تقول حاجة هك حاكمتني، ما قدرت نصور، ما قدرت ندير حتى حاجة. صابروني فقط الايامات هذه، باذن الله نهبط لكم الفيديو. واصلا كنت نستنى في واحد الحاجة normalement يخدمها لي ال soudeur، هي normalement منظم، هيا ها ما قاعدش يخدم فيه كل يوم مع الزوج الكريم، اليوم غدوه، اليوم غدوه، شريت الحديد ما شريتش الحديد. والله يا البنات، ويقول لك بلادنا ما فيهاش الخدمة، هما اللي ما يخدموش ماشي بلادنا. بلادنا الحمد لله ربي يحفظها وربي يحميها من كل شر، بصح ولادها اللي ما يخدموش. عندي درك تقريبا شهرين، ودائما نقول لكم كاينه واحد الحاجة كي تتخدم لي ن partager معاكم، ولكن للاسف هيا قلت مالا ن partager معاكم الشي اللي شريته هكا ولا جبته لرمضان الشهر الكريم، ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والعافية والهنا. وبعدها حبيباتي هذاك المنظم من نهار يجي اني نصوره لكم في فيديو من فيديوهات اللي كيما هكا، باه نقول لكم بلي c'est bon او جاني المنظم. هذه هي حبيباتي. درك نوري لكم الطاولة تاعي كيفاه معمره بالماعين، ومن بعد نرجعوا للفيديو هذا. شوفوا يا البنات راهي معمره، قولوا لي ارواحي وصورينا، نقول لكم الله غالب اختكم عادت حاجة بها هك حاكمتها باه تصور لكم. المهم هادو كامل الاواني تاع الشهر الكريم اللي شريت باذن الله اني ن partager ها معاكم، واللي ما شريتهمش اللي رفدتها من عند الزوج الكريم اكيد رايحة نزيد نقول لكم هادو من عند الزوج وهادو اللي شريت. وها هي la cocotte حبيباتي، هذه هي، هادو هما مشترياتي الشهر الكريم. بصح لازم نصور لكم كل حاجة بحاجتها، صابروني فقط ودعيوا لي ربي يهديني ويتنحى عليا هذه الغلبة كيما هك ونصور لكم. اصلا يا البنات والله العظيم الاسبوع هذا كامل من نهار السبت اليوم هذا وهو الصابل، يعني يوميا انا مع التنظيفات. هيا رجعت لبلاصتي ونكمل لكم حكاية التنظيفات. والله يا البنات اسبوع كامل يوميا يضرب عندنا واحد الصابل، الله المستعان. يا اخي نتوما عندكم الريح، احنا عندنا الريح والرمله هذيك، يوميا ندير في ال ménage يوميا. بصح كل يوم يزيد يعاود، الصباح برك والله ننفض الطيق، مسحت الغبرة، كلش جبت بال respirateur من نهار الحد، وانا يوميا نفس الخدمة ونفس الخدمة نعاودها. الصباح درت كل شيء، درك على الوحدة يا البنات كي ديت بنتي تقرا وجيت الدنيا راهي بالصابل حالتها حاله. المهم الله المستعان. اللي تقول لي وين هما تنظيفات الشهر الكريم يا ام جزائرية partager هم معنا، نقول لك حبيبتي احنا ناس الصحراء ما عندناش تنظيفات موسميه ولا بالمناسبات، احنا عندنا تنظيفات يومية، surtout هذيك اللي موسوسه بالنظافة بزاف تلقيها يوميا، اي في يدها ال balai وفي يدها النفاضه وفي يدها اللي تمسح الغبرة وتمسح في الطيوق. هذه هي، انا يوميا نفس الشيء. خدمتي الصباح هي اني ننفض الغبرة ونمسح ونسيق وننفض هذوك الطيوق، واش نقول لكم يوميا كيما هكا. المهم ربي يدوم علينا الصحة فقط. اما ال ménage الكبير هذاك انا عندي تقريبا يوميا ال ménage الكبير، سما كي يضرب الصابل او تجيبيها من الحيوط من الفوق من ال plafond وانت تهبطي حتى للتحت وانت قاعدة تنفضي، sinon تولي دارك فيها ريحه الغبار، فيها ريحه التراب كيما درك هكا les fauteuils. ها درك كون تشوفوا مليح تلقاوني كيما درتها بال respirateur، هاي هاو الخط كيما راه، هاي الصبحة هادي برك راني نفضتهم. ودرك الصابل او مداير عندنا حالة او ما يبانش فقط، بصح راهو مداير حالة عندنا. هذه هي حبيباتي تنظيفات الشهر الكريم. او قلت لكم احنا ناس الصحراء ما عندناش تنظيفات تاع كل مناسبة بمناسبتها، لازم يوميا، sinon نتردمو نتغبرو، يصرى فينا اللي ما يصراش. الحمد لله على كل شيء. انا وعلى بالكم بيا نموت على الصحراء، ومهما يصرى ودير يقول كيما قلت لكم ربي يخلي لي صحتي ونوقف على داري. هذه هي حبيباتي. هيا جينا واش تبقى لنا في الاسبوع الخامس من شهر جانفي حبيباتي. كما تعرفوا هادو التحديات، هذا تاع 2000 فرنك، هذا تاع 5000، وهذا تحدي المفاجاة. اول حاجة نشوفوا واش قعدنا في ال planner تاعنا هذا للاسبوع الخامس والاخير من شهر جانفي. هيا نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. اي مليحة شوية يا البنات، ماشي كيما المرة اللي فاتت ما كاش خلاص. هيا بسم الله الرحمن الرحيم. المواد الغذائية قعدت لي 6000، الخضر ها واش قعدت لي عندي 20000، ها هي 25 26 27000. اني مجمعة فوق بنك يا البنات، واني نبارطاجي معاكم هذا la vidéo. راني مرتاحة. هنايا اللحوم، يا فرحتي يا فرحتي، هاي 50000. وهنا normalement عندي 10000، 15000، 16000، 17000، 18000، 19000. هاي نحطوهم هنا، نغلقوا ال planner تاعنا. واكيد نطلعوا عليكم الشهداء ربي يرحمهم وتحيا الجزائر. هيا نغلقوه ونرجعوا لدراهمنا هادو، نحسبوهم، نعاودو نحسبوهم مع بعضنا كامل. عندنا 50000، 50000، 60000، 70000، 80000، 90000، هادي 100000، ها هي هادي 5000، وهادي 5000 100000، وهادي 100 و2000 فرنك. هادو هما حبيباتي الدراهم تاعنا. هيا نبداو بيا فرحتي يا فرحتي، نبداو بالشحيحه تاع المفاجاة. قداه مسكينه ما حطيناش فيها، راهي مغش علينا وغضبانه. هيا نرديوها نهار اليوم. هيا بسم الله الرحمن الرحيم. هاي تقعد مع خاوتها. هنا نرجعوا للشحيحه ولا التحدي تاع 5000. حنا نقولوا لها السقاطه يا البنات، ومن بعد كي شفت الغاشي كامل يقول الشحيحه شحيحة، وليت نسميها حتى انا الشحيحه. بصح يا البنات حنا يعني في دارنا نعيطوا لها السقاطه. هيا نبداو بال20000 الاولى. ها هي نكوشيو 4 خانات. بسم الله الرحمن الرحيم. شوية الحالة بعيدة عليا بصح معليش. هاي 1 2 3 4. هيا نزيدو هادي 10000. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2. ها هي هادي 5000. بسم الله الرحمن الرحيم. 1. ها هادي درتها نجمة. هادي الثانية، ها 5000 الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. 1. 5000 الأخيرة هيا نحطوها. بسم الله الرحمن الرحيم. ها ما عليناش سطر، فتنا النص درك، لا مازالوا لنا هادو ان شاء الله نكملوهم بالصحة والهنا. هيا درك نزيدو نرجعو للشحيحه تاع 2000 فرنك. درك نشوفوا شحال قدا، شحال عندنا. درك نشوفوا شحال عندنا. عندنا 2000، 4000، 5000، 6000، 7000. يا فرحتي. هيا باش نكملوا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. حطوهم هنايا باه نكملوا 7000. بسم الله. 1 هكا. هانا خبينا الدراهم اللي تبقاو لنا. درك نزيدو نشوفوا الاسبوع هذا باذن الله تاع شهر جانفي. شوفوا شحال يتبقاو لنا، ان شاء الله يزيدوا يتبقاو لنا حاجة مليحة ونفرحوا بها باذن الله حبيباتي. واللي دير في ال ménage تاع الشهر الكريم نقول لكم حبيباتي ربي يقدركم عليه. وكي قلت المشاهدات عندي شوية قلت وكل شيء، كاين بزاف اللي قالوا لي رانا مع ال ménage، عادوا الفيديوهات اللي شغل اكثر مشاهده هم تحضيرات رمضان واواني رمضان. انا نقول لكم مازالت باش ن partager معاكم ان شاء الله. ادعوا لي فقط يهديني ربي ونصور الشيء اللي شريته ون partager ه معاكم. اكيد حبيبتي على بالي باللي تفرحوا لي، وحتى انا نفرح لكم ولو تشريو مغرف فقط، نفرح لخواتاتي. surtout اللي تقول لي مثلا درت تحدي، وباي تحدي ماشي محتوم تاعي، ولا ديروا اي تحدي من عند اي اخت من عندك انت، المهم هذاك التحدي خرجتي بنتيجة انه درتي حويجه لدارك وفرحتي بها. هذه هي حبيباتي، وهذا هو la vidéo تاعنا لنهار اليوم. ان شاء الله كنت حفزتكم كالعادة، دائما تقولوا لي حفزتينا وشجعتينا ان نديروا هكا سقاطات ولا شحيحات ولا تحديات باه نفرحوا بهم حتى احنا. نقول لكم هنا يخلص la vidéo تاعنا، ومع السلامة والى اللقاء، الى لقاء قريب ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم وفي الناس اللي عزاز عليكم. ما تنسونيش بال j'aime وبتعليق ايجابي ولو بابتسامة تؤجرون عليها حبيباتي. partagez هاد la vidéo اللي تعم الفائدة على بنيات بلادي وعلى جميع الامة العربية المسلمة. ونقول لكم في امان الله، وتحيا الجزائر.